متعلقة بقضايا حرية التعبير. قلنا البارحة الصورة تغني عن 1000 كلمة، ولكن الصورة حتى تغني فعلا عن 1000 كلمة يجب أن يكون بها محتوى، ويجب أن يكون بها موضوع، ويجب أن تكون بها رؤية. تفضل. محتوى وموضوع ورؤية. محتوى بمعنى أكو قيمة، بمعنى أكو قيمة يجب أن نركز عليها. قيمة للشيء يجب أن نركز عليها. القيمة مثل ايش؟ أنا أصور إنسان ما معروف أو أصور نانسي عجرم. يا صورة الأهم نانسي عجرم لو إنسان ما معروف. نانسي عجرم شنو القيمة اللي بيها؟ إنسان معروف. أصور إنسان ما معروف نهائيا وأصور جلال الطالبان. يا صورة الأكثر أهمية جلال الطالبان. شنو الميزة؟ حلو؟ لا مو حلو. رئيس جمهورية. أكو قيمة يعني مش شغلة. دورات تشغيل مثل نزح 100,000 مواطن وغزال. ال 100,000 تروح على الغزال. ليش؟ غزال بنص 100,000. اكو قيمة معينة، الغرابة، الاكتشاف، الانفجار، البركان، السونامي، الكارثة، الحرب، الإنسان المشهور، الفضائح، الناس المؤثرين علينا في حياتنا الخاصة. يعني صرح الشيخ الفلاني وصرح السيستاني. وين تروح على السبب؟ لأن اكو مقلدين كثر أكثر من المقلد المرجع الآخر اللي هم يعتبر نفس المرجع، بس المقلدين ما أكثر من العشرات وهكذا. فاكو قيمة جغرافية. مثلا نحكي عن الإيبولا. الإيبولا وين الآن؟ من يعرف شنو الإيبولا؟ مرض منتشر وين؟ في 4 دول في أفريقيا. ولكن هذا الخبر وخبر ثاني وياه، تم اكتشاف 3 حالات لمرض الإيبولا في الهاشمية. لا يصير عندك غير نمطية بالسبب. الإيبولا بأفريقيا، الإيبولا جنت الهاشمية. مثل فلاوز الطيور. فلاوز الطيور من تتحدث عنها بالصين، من تتحدث عنها بمصر، غير ما تتحدث عنها في جنوب بابل. ليش؟ لأنه في جنوب بابل صارت قريبة عليه، فالتهديد مالتها واسع. تلاحظون؟ فهذه يعني واحد يتحدث عن مرض الدورة الزمنية مثلا كل 10 سنوات، هذا المرض ينتشر. فمن تتحدث عنه وبعد 8 سنين يلا يجي، وتتحدث عنه وبعد شهرين احتمال يبين. خلينا نقول مثلا الكوليرا. الكوليرا كل ما تصير بالعراق وين تصير؟ بالحلب. تدري ليش؟ راح يصير الشر. هو الجو. يعني لقينا اوكار كامله لوباء الكوليرا وانتشاره بالمي من هاي عماره الاطباء والسوق والشنو والذب بالشرب، والناس تشرب من الشرب، وطبعا قريب من عندنا الانابيب اللي تسحب المي وتوصلها للناس. تلاحظون؟ فهيك قضايا هذه يسموها القيمه. هذه القيمه اللي انت تبحث عنها في موضوع معين، سواء كان كتابه او صوره. فلذلك الصورة يجب أن يكون فيها قيمة أو محتوى. بعد موضوع شنو هو الموضوع؟ الموضوع أنت ايش تخبر الناس؟ أنت هذا شبك هاي القيمة، بس أنت من حطيتها بصورة وتجي تصعدها على الفيسبوك أو تصعدها على تويتر أو على مواقع التواصل الاجتماعي، معناها أنت ما تخاطب نفسك، تخاطب الآخرين. يعني انت القضيه هنا ما صارت لك، القضيه صارت للاخرين، فانت تريد تخاطب الاخرين. من تريد تخاطب الاخرين صار موضوع مثل ما واحد يكتب مقاله، وهاي المقاله يا اما يشققها ويذبها بالمهملات او يعطيها للمحرر على مود تنشر في الجريده، من تنشر في الجريده وتروح صار موضوع يتحدث فيه الاخرين. اذا يجب ان تكون هذه القيمه واضحه الى درجه انه الناس تفهمها. تلاحظون ولا لا؟ الصورة نفس الشيء، تتعامل بهذه القضايا، يجب ان يكون عندك رؤية شلون تاخذ الصورة، يجب ان يكون محتوى او قيمة معينة موجودة بالصورة، وهاي الصورة بها موضوع ينشر للناس يكون مفهوم بلغة مفهومة. انتهم؟ ماكو فائدة تنشر صورة ما حد يفهم. صورة شيء غريب يعني. البارحة على الصور اللي بديها والزوايا طلعوا لقطة
بالتلفزيون. نفس الموضوع اللي تحدثنا فيه البارحه كان موجود على LBC. طلعوا لقطه لفتاه واقفه هي يعني مشهوره بمشاهير، واقفه هي وزوجها، واكو قاعده مال مدخله مال بنايه صايره بالضبط على راسها، فمبينه كانها لابسه شفره والصوره منشوره يعني، فخربت الصوره كلها. هاي الاشياء اللي نبحث عنها. البارحه تحدثنا بالقضايا النظريه، اليوم راح ندخل في المهارات، مهارات التصوير، لان احنا كلنا نمارس التصوير بحياتنا، يعني هذا الموبايل ما خلى شيء. الموبايل يعني العالم بين يديك، بس انت بتقول كلمه موبايل هو العالم بين يديك، لانه يصور وانترنت وفيسبوك وتويتر وانستغرام وفايبر وكل السوالف هذه والجروبات، والصوره اللي تاخذها رسم تنشر، واليوم شكلت 3/4 العالم يعرفون وهكذا. اي القصد انه هذا الموبايل شيء رهيب، يعني العالم كله انت حاطه بجيبك وتتمشى ويا ما هسه اللي يطلع وماشي له كيلومتر او كيلومترين وناس موبايله يضطر يرجع، لو عنده هم موعد يضطر يرجع ياخذ. قبل مستحيل تاخذ التليفون وتشيله بالسياره وتروح، مستحيل. لفه بالبيت يعني. اي فكان يا ريت بالبيت تتسابق عليه. هسه لا، وين؟ شوف قاعدين 6 بالبيت، ما حد يحكي ويا الثاني. بينا حتى غير تحت. اليوم ناخذ مهارات التصوير. مهارات التصوير ما راح ناخذها اكاديميا، راح ناخذها عمليا. ويانا اليوم مصور، هذا مصور شاب اخذ مهارات التصوير يعني خلينا نقول بشكل عفوي، بشكل مو اكاديمي، درسها دراسه قويه بمهاراته الخاصه وطورها وخلاها مهنه له، يعني بالاضافه الى انه موهبه صارت مهنه له. هو البارحه جاب لي من جرف الصخر، وراح حدثنا عن تجربته بالعمل في مناطق خطره، وتجربته ايضا في فن التصوير. هو الان مصور للقناه السومريه، الى ساعه راح نتحدث عن مهارات التصوير، عن تاريخ التصوير شلون بدا، الكاميرا كميكانيزم شلون بقت محافظه على هذا الميكانيزم، بس كتكنيك شلون تطورت والتقنيات مالتها وصلت الى المراحل الحاليه. ويانا اليوم الاستاذ عيسى العطاني، يتفضل لك ساعه ان شاء الله بين ما يجي الدكتور محمد عودة. خلال هاي الساعه خلال هذه الساعه اللي جاي بالانتاج اللي كلفناه به البارحه. اي بس كتاب. لا هذه 5. احنا اتفقنا البارحه 5 مجموعات. واحد هنا عندي، هاي 4. هاي 4 بعد واحد. نقل الاسماء، قل الاسماء والترتيب. بعض انا اعرفه بس هو ما جاي. انت جايبه شيء ولا؟ يلا عندك 4 يعني بالحاله. ويا الاستاذ عيسى العطاني. شكرا. السلام عليكم مرة ثانية. أنا عيسى العطاني من الصحفيين اللي بيشتغلوا بالعراق بعد 2003، ومن الصحفيين اللي عملوا في البيئة الخطرة اللي هو مصور الحرب، وحاليا بمثل السومرية في بابل. تشرفت بمعرفتكم وأتمنى أكون أفيدكم ولو بشيء. قبل لا نبدي سوالفنا، أنا أحب أشكر ما حدا أكد يعني بإدارته وعاملي، لأن الحقيقة هم اللي يساعدوني ويخلوني أبرز مو بس على مجال العمل بل على مجال جديد. هو يعني صراحة أتشرف بالعمل مع الدكتور عدنان ومع زملاء الدكتور عدنان. إحنا زميلتي ميرسي البارحة حكت وياكم بشكل كافي ووافي عن التصوير عن الكاميرات وعن التصوير الصحفي، خصوصا موضوعاتكم هي التصوير الصحفي اكثر مما تكون التصوير من ناحيه فنون او من ناحيه تغطيه مناسبه عائليه او شيء، فخلونا نركز على التصوير الصحفي ونكمل اللي بدات فيه ست ميس، يعني حتى ما يصير عندنا كلام معاد. لذلك راح ناخذ نبذه صغيره عن بدايات التصوير وبدايه صناعه الكاميرا، وبعدين نحكي عن التصوير الصحفي وشلون نتطور وشلون نقدر نصور زين، وبعدين ندخل في
الجانب العملي ونختم محاضرتنا او خلينا نقول نختم سوالفنا بمشاهده بعض الصور الفوتوغرافيه وبعض مقاطع الفيديو او التقارير الصحفيه التلفزيونيه. طبعا الكاميرات هي نفس الكاميرات اللي بدا بها البشر وصور بها اول صوره بالتاريخ هي نفس الكاميرا الموجوده هسه، لكن طريقه العمل، طريقه حفظ الصوره، طريقه طباعه الصوره تختلف. الكاميرا بدت عباره عن صندوق خشب مظلم، وهذا الصندوق الخشب بفتحه واحده يدخل من عندها الضوء، لان الضوء هو العامل الرئيسي لصناعه الصوره. يعني احنا بدون الضوء ما نقدر نصور، يعني احنا نصور بالضوء مو بالكاميرا بصراحه، لكن احنا نشوف الكاميرا هي الاداه اللي نطبع بها الصوره من الضوء للرقاقه للشريحه خلينا نقول. فبدت صندوق خشب مظلم اسود وبفتحه واحده اللي هي العدسه. نص الصندوق اكو رقاقه حساسه تطبع الضوء اللي يطب لها، بس هذا الضوء ما انطبع بالشمعتان، خلينا عدسه، فهذه العدسه خليناها بالفتحه الوحيده الموجوده في هذا الصندوق الخشب المظلم، حتى هاي العدسه تعكس الصوره. مثلا صوره استاذ محمد تنعكس العدسه تنقلها تدخل وين؟ لهذا الصندوق الخشب حتى تنطبع على هاي الرقاقه. هاي الرقاقه نروح نخليها ماده حامضيه نحمضها نحولها من رقاقه حساسه من الضوء الى رقاقه ثابته بعد ما تتحرك ما تتحسس بالضوء حتى نطبعها وتطلع عندنا صوره. هاي اول كاميرا بالتاريخ. بعدين بدت تتطور. هذا الصندوق الخشبي اللي كنا نخلي بالرقاقه وناخذ بصوره واحده ونفرشها حتى تطلع الرقاقه، لا صار بباب مثلا، وهاي الرقاقه صرنا نخلي مكان الوحده فد 5 6، بعدين 6 صارت 24 وال24 بعدين طورت صارت 36 رقاقه، والكاميرا الخشب صارت حديد، والعدسات صارت اكثر من عدسه تخلي حتى نقرب نبعد حتى نسوي الفوكس هو التهويش والتوضيح. هاي كلها مراحل تطورت فيها الكاميرا. بعدين الكاميرا بدأت تصغر لحد ما وصلتنا للعراق. احنا اول كاميرا تقريبا هي الكاميرا الشمسيه. اغلبكم يتذكر الكاميرا الشمسيه اللي كانت يم الجسر، اللي هي نفس الصندوق الخشب بس شويه متطور، وبهاي البرده السوداء نخليها ونصور حتى ما يطب ولا الرقاق. هذه هي الكاميرا الاولى اللي انصنعت. نفس العدسه. السلام عليكم. صديق من التوقع. السلام عليكم. استاذ أحمد. استاذ علي. استاذ بشار. استاذ رياض. أمجد عواد. استاذ محسن. استاذ كاظم. نعم. استاذ كاظم. انترنيوز. استاذ هند. استاذ سليم. نعم. استاذ سعد. رشد. استاذ بشار. استاذ محمد قاسم. استاذ زيد. نعم. علياء. استاذ محمد. نعم. استاذ حسين. نعم. استاذ زينب. استاذ عباس. نعم. بعد ما تنزل. البارح والله 11 ونص هذا بالربع. وترى ما يعني ما تحتاج لي الوقت. بس عسيرين احنا على التليفون مشينا. ما حد خبرنا. ترسل. مع محمد. مو يدور لكم يعني. اي نعم نعم. اكو بابين كل جاي؟ اي دكتور علي اليوم بجاي. علي شلون جالس؟ ما تفكروا في هذا الكتاب.
بس الصور واسع. ترى انا ما كان يحسب واحد كمان حقق. ليش تمارا هذه جت مكانه. هو الامر الجامعي ثابت باسم مجموعه المعنيه المعنيه. ما بدنا نبدل اليوم جت هو ثاني يعني الدور اني مو كان 60 ناس بس هو 60 ناس المعنيه بالموضوع. بس لين صار الامر الجامعي باسمي ثاني جت. ايه مو احنا المشكله بالاتصال صار الاتصال على الموقع يعني صار يسهل وما صار. بعد واحد من كل يوم البارحه هي جايه بمكاني يعني. ايه لا على حسن الاهتمام بالوقت. احنا دلوقتي كجامعه نشكل محاضره يعني على هذا التواصل والمبارك كان يعني يوم جميل يعني شفت يوم الاخوان يعني ان شاء الله اكيد ان شاء الله على امل ان تكون هناك دورات ان شاء الله. لا بس وين وصلنا؟ الصندوق اللي الصندوق اللي رايح يصور شمسي اللي جابه صحيح احنا وصلنا هنا. طبعا الشباب يعرفوا بس الشياب كلها قاعده تعتنك يعني لازم يكون عتنك انا بصور وراك وسطه سوداء بس ما مكتوب عليها داعش بس سوداء زين وعتنك صورة الجواز وصورة شهادة الجنسية وعدم المحكومية كلها مذنبة. وصلنا يم البرج مال الاتصالات وكان اكو هناك هذا المصور رجل شايب حتى اكو استوديو محمد علي حسن منو يتذكر هذا كان من اوائل المصورين بالحله. حسن شامبور ابو محمد علي. وين صار كان التجنيد؟ ليس مركز شرطة الفيحاء كان مخفض التجنيد ومقابله بالضبط على الرصيف وين هسه يبيعون الفرش المصور الشمسي هذا واحد، والثاني اللي حاليا متحف الحله المعاصر اللي كان قبلها دائره الضريح، هاي كانت لواء الحله او متصرفيه الحله، وهم اكو يمه قباله اكو مصور شمسي. هاي الكاميرات الخشبيه هي نفس الكاميرات اللي انصنعت بس انضافت لها شغله انه الرقابه مالتها تتبدل بدون ان تفتح هذا صندوق الخشب. بعدين اجتنا هاي الكاميرات اللي هي مو هذه نفسها، صارت عندنا كاميرا هيجي تنفتح هاي الباب كلهم نخلي بها الفيلم، الفيلم هي هاي الرقاقات. هذا الفيلم اللي 36 صوره هو هاي الرقاقات اللي حكيت لكم عنها تتاثر من الضوء، ينطبع عليها اي شيء، لذلك اذا نسحبها ونطلعها بالشمس يحترق الفيلم. هو شنو محترق؟ يتاثر كله بالشمس يصير كله ابيض. احنا شو نصيح له؟ محترق، فكنا نفتح هاي الباب قبل هاي الكاميرات اللي هي الزنت، الفيلا، تذكروها؟ الكونيكا، زنت، كونيكا، نفتح هاي نشد مينولتا احسنت، هو هاي انواع. تاخذ صوره على كل رقاقه تسحب صوره، تبدل الرقاقه، تاخذ الثانيه وخلصنا 36. فرغ الفيلم كله ترجع للضوء، الطلعه تروح تحمضه والطبع. التحميض هو هاي الماده الحامضيه اللي قلت لكم عليها، والطبع هي طبعه تحويله الى ورق صور. اتطورت السالفه بعدين وبعد 2003 دخلت لنا كاميرات الديجيتال. ايش سووا بكاميرات الديجيتال؟ نفس الكاميرا هي ما تغير بها شيء، اللي راح نحكي عن ميكانيكيتها. لكن هذا الفيلم صارت مو كان رقاقه الكترونيه، يعني هسه من تاخذ الصوره ما تنطبع على فيلم وتروح الحمضه، لا تنطبع على رقاقه الكترونيه تمسح نفسها ورا ثانيه اقل ثانيه. الصوره وين تروح؟ تنخزن على رام، على ذاكره الكترونيه. رسم تنخزن بصيغه JPG PSD رام، الصيغه اللي انت تريدها. هاي الكاميرا هي فيها فد عقل الكتروني وتنمسح الصوره، تقدر تاخذ مكانها فد 5 ملايين صوره، 6 ملايين صوره بمكان الرقاقه الوحده اللي كنا ناخذها نحملها، بشرط ان تكون عندك ذاكره. هاي الذاكره كل ما صارت اكثر كل ما تقدر تاخذ صور اكثر. نفس العمل، يعني الديجيتال ما تغيرت عن الكاميرا القديمه. وبدينا ناخذ ونصور بها ديجيتال على ذاكره الكترونيه نفس الكاميرات القديمه. ايش بيها هي الكاميرات القديمه والجديده؟ خلينا نشوف.
الكاميرا الصندوق الاسود اللي حكيت لكم عليه بالبدايه هو هذا نفس الصندوق الاسود بس مو خشب صار حديد. الفتحه الموجوده بصندوق الخشب القديم اللي قلت لكم عليه هي نفس الفتحه موجوده هنا. والعدسه اللي شكلناها قبل 2000 سنه ما ادري قبل 600 سنه هي نفس العدسه هاي اللي شكلتها. شوفوها حتى نرتب عمليه دخول الضوء. يعني ما صار اي شيء من ناحيه الكاميرا، هي نفس الكاميرا لكن صار تطور عملي. يعني صار التطور بالتكنولوجيا اللي دخلت بالتكنولوجيا اللي دخلت على الكاميرا، لكن هي نفس الكاميرات القديمه. وهسه راح نشرح شلون ناخذ الصور. صندوق الخشب هو يوفر لنا الظلام، الرقاقه توفر لنا ناخذ العدسه، ناخذ الصوره. نجي هنا لحد هاي الفتحه مالت العدسه، ايش راح نلقى بيها اذا قلنا يعني؟ راح نلقى العدسه اللي هي تعكس الصوره، وقبل العدسه راح نلقى فتحه العدسه اللي نكبرها ونصغرها اللي هي مثل الشباك اللي نفتحها ونسدها. هذا نحدد بيها كميه الضوء اللي تدخل. وورا اكو شيء اسمه خالق او نصيح له الشتر. هذه ورا الفتحه مالت العدسه شو تسوي؟ هذه نفتحها ونسدها نطبق بس الضوء اللي نريده. هنا ايش راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا تحكم بالاضاءه. ومثل ما قلت لكم بدايه المحاضره اهم شيء هو بالتصوير هو الاضاءه، هي التصوير يعتمد على الاضاءه. شلون؟ نجي اول شيء نريد ناخذ هاي الصوره، نقيس كميه الاضاءه. اذا الاضاءه خفيفه عندنا فتحه العدسه، اذا هيك احنا نسويها بالشمس، نفتح فتحه العدسه حتى يطب لنا ضوء اكثر حتى ياثر بالرقاقه اكثر. اذا شفناها بعد ظلمه نفتح اكثر، اذا شفناها كل ظلمه نفتح اكثر العدسه، نفتحها كلها. ليش؟ حتى يدخل اكثر كميه من الضوء. اذا فتحنا كل العدسه وبعد الصوره ظلمه شو نسوي؟ نجي على الغالق اللي هو ورا الفتحه، شو نسوي؟ اذا هو سريع بهالصوره نبطئه. وصوت الكاميرا اذا سامعين من تاخذ صوره هو هيك يقول سامعين؟ اذا هذه السرعه نبطئها نسويها هيك، بعدين نبطئ اكثر ونقدر نبطئ اكثر لحد ما نخليه كلش بطيء. فتحه الغالق والاغلاق مالته بطيء حتى ليش؟ حتى من ينفتح يدخل اكثر كميه ضوء وين؟ للرقاقه اللي نطبع عليها الصوره. نصل شلون؟ خلينا نسمع صوت الغالق. معنا كاميرا اكو مو مساعد، اكو صور سياره تمشي وصوره اللايت مستمر كانه هو هذاك سرعه راح اشرحهم اياه. اي هاي هم تقنيه خاصه بالتصوير. فهسه نجي خلينا نسمع صوت الغالق اللي قلت لكم عليه. سمعتوا ايش قد بطيء؟ مو سريع. ليش؟ لانه القاعه احنا مضافين الاضويه مالتها ماكو ضوء مال شمس مثل بدي اصور برا، لذلك تسمع صوت الغالق كلش بطيء. وراح افتح عليكم حتى اقرب الكاميرا عليكم تسمعون. سمعتوا؟ هذا الصوت مال الغالق اللي شرحنا عليه. هذا الغالق يصير قبل العدسه حتى نحد بس لا تسمعوا. شتر هو نفس الغالق. هو هذا الغالق. هذا ايش راح تساعدنا؟ هذه راح تساعدنا قلت لكم انه اذا صارت بسرعه فقط، اذا اخذنا صوره بسرعه ما راح يدخل ضوء هوايه، واذا سويناه على الكيف يعني زدنا قللنا سرعه الغالق راح ينفتح ونسد براحته. فقط عندنا الصوره اللي قال عليها استاذ عدنان. هذا اوتوماتيك لو يدوي؟ لا هذا اكو منه واكو اوتوماتيك، احنا نتحكم فيه بعدين راح اشرح لكم عليه. الصوره البي من تكون الشوارع ظلمه ما بيها اضاءه، تجي تثبت الكاميرا على ترايبود او ستاند. هذا الستاند احنا نصيح له ستاند في العراق. هذا الستاند تثبت عليه حتى الكاميرا ما تتحرك وتنطيه سرعه بي. تفتح الغالق، هذا الغالق يبقى مفتوح، اي شيء يمر من قدامه هو راح ينطبع على الرقاقه. يبقى مفتوح الغالق، هو ظلمه ما راح تتاثر، ما عندك اضاءه هواي حتى تحرق الصوره. بس من تفوت سياره بالشارع اللايت مالت السياره راح يرسم لك خط اضاءه على الرقاقه، لانها ممكن ما تتاثر بالضوء، ترسم لك لحد ما تطلع السياره صار عندك الخط مال سير اللايت مال السياره مطبوع كله على الصوره، يصير خط ذهبي كله جميل. بعدين من تكمل صورتك وتشوفها صارت جاهزه تغلق الغالق. يعني هذا الغالق اللي هو
1000 وحده بالثانيه بالشمس، هذه 1000 وحده بالثانيه اذا كانت الشمس قويه، ينفتح يبقى مفتوح بالليل بعدين هذا تسده حتى شنو تطلع صوره كافيه واقعيه. هذه وين تصير؟ بالعدسه، ما لنا علاقه بالصندوق الاسود اللي قلنا عليه، هذه بالعدسه. اكو هنا ورا العدسه حتى ما يطل الاضاءه هذا الغالب شجر، وورا فتحه العدسه اللي اذا كبرت تدخل اضاءه شويه واذا صغرت تدخل اضاءه شويه، العفو اذا كبرت هوايه. وورا العدسه اللي ترسم الصوره تعكسها مثل عدسه العين، بس احنا عيننا عدسه 55 بالكاميرا 18. يعني عدسه الكاميرا ما تعطيك هاي الرؤيه اللي تشوفها انت قدام الناس، لا تعطيك 18. احنا هنا 55 العفو احنا هنا 0 هي تعطيك 18، بعد اكو تعطيك 55 وتعطيك 250. احنا هنا 0 متر، يعني حتى اللي هنا نشوفه نص ربع متر انا اقدر اشوف اصابعي وهو حتى انا اقدر اشوف. الكاميرا لا 18. هذه ما تعمل الكاميرا زين. احنا شلون نفتح الفتحه ونسدها وشلون نزيد سرعه الغالب؟ بكل كاميرا اكو شيء اسمه ايزو، واكو شيء اسمه ايرس، واكو شيء اسمه شتر سبيد. الشتر سبيد هي سرعه الشتر، سرعه الغالب، من خلالها تقدرون تفتحون الغالب بسرعته او تسدوه. شتر سبيد اللي حكينا عليها صار لنا تقريبا نص ساعه. وعندنا الايرس هي فتحه العدسه اللي نفتح ونسد العدسه. وعندنا فقط الايزو. عليكم السلام. الايزو هي حساسيه الفيلم كنا نصيح لها اللي هي 100 200 400 600 800 1000 1400 1800. هذا الايزو شنو؟ الرقاقه اللي حكينا عليها الحساسيه مالتها كل ما زادت كل ما تتحسس بالضوء اكثر، لكن ايش راح تنطينا؟ راح تعطينا غواش بالصوره او عدم جوده او نحن نصيح لها تبكسل الصوره المو. فهذه موجوده بالكاميرات القديمه والحديثه اللي هي ISO، سجلوها اذا تبون. ISO هي حساسيه الرقاقه، كل ما زيدت تنطينا اضاءه اكثر لكن ما تنطينا كواليتي. هسه عندنا هذه العدسه راح تختار عليكم بس بشكل سريع، اريدكم تشوفون الفتحه مالت العدسه اللي حكينا عنها. اوكي خلوها عباره راح تبين لكم فتحه العدسه. فتحه العدسه سرعه الغالب موجوده. الغالب اذا تنتبهوا لي بلا زحمه عليكم حتى اعطيكم هاي العدسه الثانيه هم تشوفوها. الغالق اللي حكينا عليه اللي هو سرعه الشتر موجود هنا. اوكي وفتحه العدسه موجوده هنا. وهذا صندوق الاسود. راح تختار عليكم هاي العدسه تشوفون بيها الفتحه اللي حكينا عنها. بس شويه بسرعه حتى نكمل شغلنا. اللي شاف العدسه وكمل خلي ينتبه وياي حتى نكمل شلون صار عندنا تصوير فيديو. طبعا الفيديو والفوتوغراف والسينما والبرامج والتلفزيون هذه كلها هي عباره عن صوره فوتوغرافيه اللي حكينا تاريخها من بدايه المحاضره لحد هسه. هي شلون ناخذ صوره، لكن شلون تصير هاي الصوره، شلون تصير مقطع فيديو، او شلون تصير فيلم سينمائي، او شلون تصير برنامج تلفزيوني. هذه الصوره اذا اخذناها واخذنا وياها فد 1000 صوره وجمعناها للثانيه وحده، خليناها واحده ورا الثانيه راح يصير مقطع فيديو. واحنا ما نحتاج 1000، احنا نحتاج 360 تقريبا. 360 صوره بالثانيه راح يصير عندنا مقطع فيديو كامل متكامل. اذا اقل من 360 صوره راح يصير عندنا صوره مبكسله. احنا شو نصيح لها بالدارجه؟ هاي الصوره شو تقطع، هي ماكو شيء اسمه تقطع، لكن هي مبكسله بحيث من يمشي الممثل او الشخص اللي صار يشوفها هيك يعني